السلام عليكم، وياكم مهند المهندي، مطعم المهندي. اليوم اول يوم بالتمرين، اللاعبين خلصوا امتحان. خليني اراويكم المركز اللي داوم بيه. مرافق جاي اصور. شلون؟ شو اخبارك؟ شو اخباركم؟ خطبيلي خطبيلي. السلام عليكم، شلون الصحة؟ الله. لا لا، ما موسيقي، لا لا. هذا استقبال، هذا ذاك هو هذا المسرح. المسرح ان شاء الله الحنة مالته راح تصير هناك، اللي ما ادري شو وقت يعني. يا الله، هاي الكراسي، الطلاب، عفوا اللاعبين. تمام. ذاك اللاعبين بالساحة صاير لي تقريبا بال20 يوم ما شايفهم، مستعقلهم. هسه راح افتح الباب الساحة، شوفوا شو يسوون. بسم الله. السلام عليكم. هلا. كيفك ياسر؟ كيفك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، شلونك كابتن؟ شو هسه نشوف، نروح طالع ما طالع. مشتاقين، شلونكم؟ كافي كلمة على بوسه. ليش؟ على صوت، على صوت. زين زين، sorry مودي. ساقيك بوكس. سارة سارة، كل شيء سارة. شلونكم هسه؟ حتى والله نسيت. هذا فيديو هو مسلم علي، هذا مسلم علي، هذا مسلم علي، وخر مسلم وخر. هذا فيديو عطلنا كابتن اللي مسلم خليفة عيني. شلونكم؟ منو ما مسلم؟ كلها سلمي. لا لا، اسلم. لا، راح يرجع. سلموا عليهم، سلموا عليهم. السلام عليكم. والله. إيه. لا لا، ما شلونكم؟ شلونكم؟ ما في. والله الحمد لله، عشان بس دور على البار الموقف. يلا هسه جيكم، هسه بجيكم. بعد تحجون شيء؟ خلص. ها ياسر؟ ما اشوف. خشمك مكرش. ما عندك خشم. ثلاثة، مستعدين؟ هاي اعلى، بعد بعد بعد، ما اسمع. هذا حسوني بعد، خلي اعرفكم عليه. هذا حسوني، تعال يلا حمود، انت هذا محمد، هذا وجهه مكرش. تعال استريح، مستبع مستبع. ذكرني يا حمود اسمه؟ انا بحد ولا هذا حد بعد صرت. يلا صرت صير سارة. يصير عرف اسمك النظوره. هذا اللي عبدلي. تعال يلا، هذا حمودي. هذا بس يعطس يذب له مليون، شوفوا. اشرب ماي، انا ما احتاج. هذا جوزي، شوفوا. معروف مع جوز بشتهى وبراوني ذاك الدور. هذا يا السوري. طلع والله. بعد يمه والله زهرة. هذا يمكم بعد، هذا السيد احمد، بس شواربه شويه. خرباطي، ليش هذا؟ وجبه طابقات. انت بربع والله. هذا سيد العرب. وين ما كان وما ادري وين كان. زيدي. هذا ايطالي، شوف هاي غمصته جابوها له من ايطاليا. ها؟ والله ايش فيك؟ هذا الطفل مالتي، تعال، هذا.